سي حميد، تحت عليك بزاف الواجهات، خاصة مع الزملاء ديالك، مع الرمضاني، يونس دافقير، شحتان، سي مجاهد. ما كتفكرش تبدا صفحة جديدة مع الزملاء ديالك في الاعلام وتكونوا نتوما قوة ضاغطه؟ انت بعدا معايا ولا معاهم؟ وانا مع الحق اخويا حميد. صح، لا، خصك تختار، لا توجد منطقة وسطى. خصني نعرف هذا واش معايا ولا معاهم. ابغض حاجة لقلبي هو مواجهة مع الصحفيين. الرمضاني وصلت انا وياه لواحد المستوى ما كاينش خط رجعه، وشحتان كذلك. مشكل بسيط. لا لا لا. ها؟ هو انا ما عمرني ما سبيته، jamais de la vie. هو سبني بزاف، والسب السب بتلميحات، اشارات واوصاف وتنمر، وما كنتش كنجاوبو، الا واحد النهار تطاول على شي حاجة عندي انا مقدسه، وهي الزوجة ديالي. السي الرمضاني تكلم على عواد، لا، ما سماهاش، وزعما حشومه تحت اي ظرف، دار ايحاء، الناس فهمات ودخلوا عندي بارطاجا وكتبوا لي. صافي، تما كيكون خط، انتهى الكلام. اللي كنطاولوا على الامهات ديالنا او الزوجات ديالنا او كاين اشياء مقدسه. انا ماشي صحفي يوتيوبر، قول عليا كلب، قول عليا حمار، كاع هذه كتبقى اوصاف. الا مشيت لك لامك ولا زوجتك ولو على سبيل الايحاء والغمز ولا، صافي، كتعرف الانسان كتحطو سطال بلا تقرقيب.